السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. كده البنات لاباس عليكم بخير؟ كنتمنى تكونوا في اتم الصحة والعافية. اليوم ان شاء الله رجعت لكم بواحد الفطيرة اللي كتجي مورقة وهشيشة ومقرمشة ولذيذة بالعجين المورق السحري والسريع والسهل. وهاد العجين البنات كيتوجد برمشة عين، يعني بسرعة كيتوجد في وقت قياسي، بواحد الحشوة اللي اكثر من رائعة، لذيذة وبنينة واقتصادية. كنتمنى فيديو ديال اليوم يعجبكم وينال الاستحسان ديالكم. على بركه الله نبداو في المقادير. غادي نحتاجو 500 غرام ديال دقيق الفرص نوعيه جيده، 10 صغيره ديال الملحه، 10 صغيره مع مراش ديال السكر سنيده، 4 كاس ديال زيت المائده، وكاس ديال الماء عادي، كاس ديال العنبه عادي ديال من الروبيني، والزبده ديال التوريق. على بركه الله كنوضعوا الدقيق في القصريه، كنضيف ليها الملحه سنيده، 3 العواشق ديال زيت المائده عامرين مزيان، يعني مقدار ربع كاس ديال العنبه. اول حاجه البنات كنبداو بها كنبسبسوا الدقيق بالزيت، كندخلوا الزيت مزيان في الدقيق، غيكون سكيلو ديال الدقيق. من بعد كنضيفوا كاس ديال الماء كامل في الاول كله البنات، غادي نضيف دوكا، غادي نجيب واحد نص كاس ديال العنبه ديال الماء. كما كتشوفوا العجينه باقي ما تجمعلياش، هذا البنات نص كاس مع يعني قل شويه، يعني العجين كامل يحتاج ليا كاس ونص ديال العنبه، قل شويه يعني داك نص قل، يعني واحد العاشق، قل واحد العاشق. العجين كتكون قاصحه كما كتشوفوا، يعني نص الكاس الثاني ما كتضيفوش كامل، كتبقاو تضيفوا فيه غير شويه بشويه تتحصلوا على هذا القوام ديال العجين. كنديرها في واحد البلاستيك غذائي وكنخليها ترتاح مده 10 دقائق. من بعد ما ارتاح ليا العجين كنرش سطح العمل بشويه ديال النشا او الدقيق اللي متوفر عندكم، غير شويه ماشي بزاف، وكنطلق العجين على شكل طولي ماشي بزاف، ما كنرقوهاش غير شويه، كنعطيوها شويه الطول شويه العرض. كنجيب الزبده ديال التوريق الخاصه بالتوريق، غادي ناخذ البنات 180 غرام ديال الزبده، وكنجيب الحكاكه ديال المطيشه الجهه الغليظه، وكنبقى نحك فوق العجين. هانتوما بهذا الشكل. نكمل الكميه كامله كما قلت لكم 180 غرام ديال الزبده ديال التوريق. صافي كنوزع الزبده مزيان على العجين كامل، وكنجمع البنات على شكل نتبقى على شكل 3، يعني 3 توريقات. هانتوما شوفوا بسم الله الاولى، هي في الاصل غادي تبان لكم جوج، ولكن زعما ثلاثه طي، يعني هي هما جوج طاويات، ولكن هو في الاصل 3، يعني 3 ما عرفتش كيفاش نقول لكم. بحال كما تشوفوا في الصوره، كنتمنى تكون الصوره واضحه لكم، يعني كتنيوها على جوج، يعني 1 2 بحال هكاك. من بعد مباشره كنبداو نورقوا فيها، كنبداو نسرحوا فيها، كنرشوا واحد شويه الدقيق او النشا غير شويه ماشي بزاف، وكنعطيوها البنات الطول وغير شويه ديال العرض كما كتشوفوا. كتوجد البنات بالزربه في وقت قياسي، وخطيره خطيره بخطيره بالزر هذا العجين المورق، وسهل وسريع كما كتشوفوا. انا كنوريكم في الصوره كتكون العرض غير شويه، ولكن الطول يكون اكثر، يعني كتعطيوها الطول اكثر من العرض. كنستمر بحال كنت تنعطيها الطول الكافي، ما كتلصق ما والو كما قلت لكم، حيت العجين من الاول راه قاصحه، ولكن كتجي خطيره كما قلت لكم، كتجي مقرمشه ورطبه وهشيشه كتذوب في الفم. صايب بحالكم كما كتشوفوا، عطيتها الطول. دوكا البنات غادي نطويها على 4. ها هي الطيه الاولى كنوريكم الصبعين
هذه هي الطيه الثانيه. دوك هذه هي الطيه الثالثه. دوك الطيه الرابعه البنات شويه جاتني دايره، غادي نسرحها واحد شويه، نزيد لها واحد شويه ديال الطول صافي بحال هذا الشكل. صافي هي وجدت عندي العجين ديالتي كما قلت لكم، كتوجد بسرعه وسهله وسريعه ان شاء الله. ما تبقاو تشريو هذا العجين المورق من برا، بزاف بتوجدوها. غادي نقسمها لكم دوك البنات على جوج باش تشوفوا كيفاش جات. هانتوما شوفوا كيفاش دايره الطبقات. غادي نضاعفوا بواحد البلاستيك غذائي ونضاعف في الثلاجه. غادي نمشي معكم باش نحضر الحشو باش نحشي هذه الفطيره. كنحتاج ليها صدر ديال الدجاج، واحد الكميه على حساب الرغبه، الكميه اللي بغيتو، خيزو، القرعه الخضراء، البصله الحمراء وشويه ديال الثومه. كنضيف ليهم واحد جوج عواشق ديال زيت الزيتون. بالنسبه للعطيب كنحتاجو التحميره، البزار، الخرقوم، السكينجبير والقزبر يابس، يعني غير شويه شويه من الحاجه. حنا عندي الكميه ديال عفوا ديال الدجاج عا قليله، والملحه بطبيعه الحال. الملحه البنات ما تكثرش الملحه. باقي غادي نديرو الفرماج محكوك والفرماج مربع ديال الساندويتش. غادي نخلي البنات كلشي على النار متوسطه حتى طيب لي الحشوه. هانتوما كما كتشوفوا من بعد ما طابت لي الحشوه وقفات في الزيت ديالها، بقى يعني نشفات ليا من الماء. ما تكونش فيها حس الماء البنات، ضروري البنات تكون عندكم الحشوه يعني ما فيهاش الماء، ناشفه من الماء. اخر حاجه كنضيف لها واحد العاشق كبيره ديال القزبر ومعدنوس، وكنطفي على الحشوه، كنطفي النار وكنخليها تبرد. كنجبد البنات العجين من الثلاجه، كنرشو بشويه ديال النشا وكنبدا نسرح فيها. انا البنات درتها على شكل مربع. نتوما الا بغيتو ديروا على شكل دائره قطعوا على شكل دائري، ديروا على شكل فطيره دائريه. انا درتها البنات فطيره يعني مربعه على شكل مربع. العجين ملي تسرحوا البنات ما تكونش رقيقه وما تكونش غليظه، يعني ديروها في الشكل متوسطه باش يبان لكم هذوك، باش توري لكم العجين ديالكم كيفاش تورقات، باش ما فهمتش كيف يعني تكون تجيكم باش تورق لكم في سميتو في الفران، يعني يجيكم الطبقات. الا رققتو اكثر من هذا باش تبان لكم الطبقات مزيان. نحاول ما امكن تكون الفكره وصلت لكم. هاد الزواد البنات كنحتفظ بهم في الثلاجه، كنستعملهم شي حاجه مالحه للولاد الصغار ما ترميوهمش. كنجيب الطاوه الخاصه بالفران، كنغلف الورق ديال الطبخ. لا ما عندكمش الورق ديال الطبخ البنات دهنوه غير بشويه ديال الزيت، ماشي بزاف غير شويه. كنوضع العجين الاول وكنرد الطاوه كامله كنردها للثلاجه. كنجبد العجين الثانيه كما كتشوفوا راها يعني قاصحه، وكنشرحها حتى هي نفس العمليه درت العجين الاول. كنجيب الحشوه من بعد ما بردات ليا وكنجبد العجين من الثلاجه، كنسرح فوق منه الحشوه. من بعد ما سرحت البنات الحشوه حاولت ما امكن نبعد على الجوانب، ما نوصلش الجوانب. كنرشهم بشويه ديال الفرماج محكوك، يعني جاد واحد 3 العواشق بحال هكا، حتى 4 ديال الفرماج محكوك. اختيار البنات، ولكن الفرماج كيعطي واحد التعليكه وواحد المذاق زوين بزاف بزاف. جربوا وردوا عليا، كتجي واحد التعليكه زوينه بزاف بزاف. كنزيد عليهم البنات الفرماج المربع ديال الساندويتش، حتى هو اختيار البنات. اللي ما عندكمش ما ديروش. كندير واحد شويه ديال الفلفله حاره اختياريه حتى هي. من بعد كنجيب العجين الثاني كنوضعوه فوق الحشوه وكنقاد الجوانب وكنحيد الزائد ديال العجين. اول حاجه البنات درت انايا بالفرشه، ولكن ما عجبتني ندير هذه الطريقه. كنتمنى تكون واضحه عندكم في الفيديو. بحال هكا بديت كنتني الجوانب. هانتوما كما كتشوفوا كتعطي واحد المنظر زوين بزاف بزاف الفطيره ديالتكم. هانتوما يا ربي كنتمنى تكون واضحه لكم الفكره. كنحيد كاع الزوائد ديال النشا اللي عندي فوق العجين. حاولوا ما يمكن ما تخليوش النشا فوق في العجين. من بعد كندهنها بالصفار بيضاء وشويه ديال الخل، كنخلطهم مزيان وكندهن بهم الفطيره من الفوق. دهنوها البنات مزيان مزيان. الا ما عندكمش البنات ما عندكمش البيض يمكنكم تعوضوه بالزبده والطحميره او الزبده والصوجا وزيت ديال الصوجا.
ولا غير الزبده بوحدها البنات، ماشي بالضروره كنعطيو واحد القرمشه زوينه بزاف الزبده. كنقسمها البنات قبل ما ندخلها للفران. قسمتها البنات على 6. نتوما يمكن لكم تقسموها حتى ل 12 قطعه الا كانت الافراد الاسره يعني العائله كبيره، يكون متقطع حتى 12 اسره، حتى 12 قطعه عفوا. الفران البنات انا مشعله من قبل على عافيه مجهده، يعني على بحال نتوما عندكم فران كهربائي شعلوا على 200 درجه، ونقصوا من الداخل نقصوا على 160 حتى 170. انا شعلته يسخن مزيان مزيان. من بعد غادي ندخلها البنات، غادي نقص العافيه نديرها على المتوسط ونخليها طيب. خدات لي البنات انا تقريبا واحد 45 دقيقه. شوفوا كيفاش تجي داك الشكل اللي درت ليها في الجوانب، جات زوينه. درت عليها واحد شويه ديال الجلان، زينوا نتوما بالطريقه اللي بغيتو. اللي عندكم الخشخاش ولا الجلان ديروه. بس من بعد ما طابت ليا الفطيره ديالتي شوفوا كيفاش كتجي. كما قلت لكم خدات ليا 45 دقيقه. كتجي مقرمشه وهشيشه ورطبه. هانتوما شوفوا. كنتمنى يا ربي تكون الصوره واضحه لكم. ان شاء الله جربوا وردوا عليا الخبر، قولوا لي كيفاش جاتكم الوصفه ديالت اليوم. غادي ندير لها واحد الاضافه البنات، غادي نعاود ندير عليها رشه على واحد شويه ديال الفرماج وندخلها الفران غير يذوب الفرماج ونخرجها. كتجي البنات هاد الفطيره مقرمشه ومورقه وهشيشه. وهاد العجين كما قلت لكم هاد العجين مورق سهل وسريع، يعني حتى لاخر لحظه هي اللي وجدتها بسرعه كتوجد. كنتمنى انكم تجربوا هاد الوصفه وتقولوا لي كيفاش جاتكم. نقطع معكم وحده تشوفوا كيفاش كتجي من الداخل. بسم الله. هانتوما شوفوا البنات كيفاش كتجي. صراحه واخا كنت التصوير ما عطاهاش حقها، والحشوه اللي اكثر من رائعه. داك عطاتها واحد التعليكه الفرماج، عطا لها هذه الحشوه واحد التعليكه وواحد اللذه ما نقول لكمش. ان شاء الله جربوها وغادي تردوا عليا الخبر في التعاليق. كنتمنى البنات فيديو اليوم ينال الاستحسان ديالكم ويعجبكم، وكيف العاده ما تبخلوش على اختكم بواحد لايك وابوني والبارطاج. وشكرا لكم بزاف على المتابعه، ومع السلامه. فيديو قادم ان شاء الله. مع السلامه.